أنا رحت بغداد، بس أقول لك عن بغداد بعدين. وفشلت في بغداد، درست 2 سنين وسقطت، ورجعت إلى دبي وما كنت أدري شو أسوي. والحكومة قالت ما بنعطيك بعثة لأن أنت رحت وسقطت، بدأ سقط ما يعطونك بعثة مرة ثانية. وقلت بروح أمريكا. وفوجئت أكبر مفاجأة اللي تقول لي في حياتي كانت لما الوالد يسقرني المغرب أضري، وكان غرفة نومه فوق في الدور الأول. قال لي تعال أبغى أشوفك. رحت عنده ولا محضر لي مبلغ ويقول لي هذه روح ادرس يا ولدي وخذ. فاستغربت، قلت له أنت تبغى أشتغل عندك؟ رافض البعثة أصلا، رافض الفكرة من أساسه. قال لي حاولت معاك تعبت معاك وما منك فايدة، أنت في راسك تبغى تدرس، سير ادرس، شو أسوي لك؟ يعني كان متعظ. نعم. لكن يبقى الأب أب، مهما أنت سويت يبقى أب، وتبقى الأم، وهاي الحياة الحمد لله. فكان له موقف يعني ما أنسى، الله يرحمه. وأخذت المبلغ ورحت فيه على أمريكا ودرست هناك. إيه. وثم رجعت. بس أولف لك عن التجربة ما بعد الثانوية. طبعا رحت بغداد، تميت 2 سنين. بكون صريح معك، كانت سنوات جميلة. بغداد كانت مدينة جميلة. بعدين أنا انطلقت من البيت والدكان إلى أخذ استقلاليتي كشاب عمري 18 سنة، وبنيت بعض العلاقات. لكن ما أنسى في بغداد العائلة، خال أبوي كان رجل فقير يبيع شوربة حساء في السوق، عنده محل صغير، وعنده 9 بنات، 4 متزوجين و5 في البيت، وعنده ولد. عائلة كبيرة، أعطوني غرفة، لكن والله خلوني بعيونهم وأكرموني. وأنا ما أنسى زوجتي الله يرحمها، إنها كانت أجيب من الجامعة أي تخلي الغداء، وعندها بنت صغيرة اسمها علياء، هاي عمرها كان 10 سنين 8 سنين. جميل. تي مرة تقول حق أمها ماما ليش كل اللحم حق عمو حسين؟ يعني هاي ما أنساها. فتقول لي أص أمي بنتي هذا ضيف عندنا. أثروك على نفسه. إيه نعم. وهي يعني ما أنساها. واليوم الحمد لله أحفادها أنا أهتم فيهم، لأنهم ما أنسى فضل الأم. الله يغفر لهم ويرحمهم جميعا. طبعا أول سنة سقطت لأن أنا مداوم 2 شهر متأخر، لغتي الإنجليزية ضعيفة. جامعة بغداد من أرقى جامعات، كلية الطب كله بالإنجليزي، والمدرس يتكلم مثل ما نكلمك بالعربي يتكلم بالإنجليزي، وكل حرف في الميديكال 14 كل كلمة 14 حرف، ولا أقدر ألحق عليه ولا أقدر أكتب نوتس. فشلت، سقطت أول سنة. بس ليش اخترت الطب؟ اخترت الطب والله بكون لك صريح. تدري الوالد رجل أمي ما عرف تقايد مي، وكان يبغيني أصير تاجر عنده في المحل، وأنا بغيت أدرس. والوالدة امرأة قارئة قرآن، يعني ما عندها إمكانية تفكر تقول يصير مهندس. وإذا قصة طريفة أذكر لك إياها، كنت أبغى أصير بايلوت قبل الطب، لما كان عمري 16 سنة. طيار. ورحنا بيروت إجازة سنة 73. جميل. قبل ما أتخرج بسنة، أنا تخرجت 74. وفي بيروت كان في مدرسة كلية تعليم طيران، وحتى اشتريت من الوالد، ما خبرتهم، وصرت 2 ساعتين هناك، التقيت معهم. بعدين خبرت الوالدة، was very close to her، مقرب. فهي يعني امرأة عجيبة، ما قالت لي لا، بس قالت لي ابني أنت يوم بتطير أنا ما برقد الليل. فقلت لا، أنا بالنسبة الحمد لله رضاها هي تاهبا خط أحمر. فلغيت فكرة الطيار. ثم كان عندي مدرس اسمه فراج العلوي، رجل فاضل من مصر، هو أقنعني، قال لي أنت روح الطب يا ابني، أنت كده في الطب حتنجح. فرحت الطب. ففشلت أول سنة، فشلت ثاني سنة. يعني يمكن الفشل من أول سنة أثر فيا، وما كنت موتيفيتد، خلاص أحبط. أول مرة أفشل. بعدين ضربت الوالد عشان أروح الجامعة، وإخواني كلهم متأملين فيا، ووالدتي متأملة فيا وأنا سقطت. فكان وضع يعني مو سهل. فسقطت سنة ثانية. وبعدين بغيت يعطوني فرصة ثالثة أو ثانية، فقالوا impossible.